تعالوا شوفوا الجديد والمفيد والجميل من اكلات الصيف. لو انت خلاص زهقتي من الطرق القديمه للفراخ اعملي الطريقه دي وهتدعي لي. طريقه سهله وبسيطه وما بتاخدش وقفه وبتطلع معاكي تشرف. لو السيرفيس ده اتحط على اي سفره في عزومه والله هيرفعوا لك تعظيم سلام. حاجه سهله وبسيطه ومن غير صلصه على فكره خالص ولا طماطم. حاجه كده تحفه، اختراع يا كوتش. يلا بينا نشوف الفراخ الدايبه الحلوه دي، ولا احتاجت ورق فويل ولا احتاجت ورق زبده، واتعملت بكل بساطه. يلا بينا نشوف الفراخ الزبده الدايبه دي عملناها ازاي وطلعت معانا بالمنظر ده ازاي. يلا بينا على الحلقه قوام وشوفوا العضميه سابت الفرخه والموضوع كبير، ويلا بينا نشوف ايه الحكايه. بصوا بقى، اول حاجه احنا اللعب بتاعنا كله هيبقى في البهارات. حطيت بهارات فراخ، حطي كل البهارات اللي انت عايزاها. بصي الفراخ بتاخد بهارات ما بتقولش لا. توم باودر، بصل باودر، بابريكا، فلفل اسود، كزبره ناشفه، شويه ملح، كل البهارات، زعتر، كل البهارات اللي انت بتحبيها حطيها طبعا ما عدا الكمون. الكمون ده احنا مش بندخله في اي اكله، بندخله في البقوليات بس. بعدين بقى هجيب بقى المكونات السايله معايا. ربع كوبايه خل ابيض، وربع كوبايه صويا صوص، حوالي ربع كوبايه عصير ليمون معصور يدوي مش في الخلاط عشان ما يمررش. خلاص ده الخليط السائل بس كده. ادي خلطه الفراخ بتاعتنا يا جماعه بكل بساطه وكل سهوله، وهتطلع لك فرخه طعم زي الفل. قلبت الجاف الخليط السائل مع بعضه والخليط الجاف قلبته. جبت صينيه حطيت فيها طماطم وبصل وفلفل رومي، وجبت شبكه كده فوقيهم، شبكه الفرن او اي شبكه. والفراخ بعد ما غسلتها غسيل محترم بالدقيق وبالليمون وبالملح، هبتدي بقى اعمل لها تدليكه حلوه كده بالخليط السائل بتاعنا، من تحت الجلد ومن فوق الجلد ومن كل ناحيه كده. تمام حاجه كده يعني. بصي اشربها، ابتدي بقى اجيب بقى الخليط الجاف بتاعنا بقى اللي هي مجموعه البهارات دي اللي هتديلنا الشكل والطعم الجميل، وهبتدي ارشها من كل ناحيه. ولا ضربنا طماطم في الخلاط ولا بصل، بنغير وبنجدد يا جماعه. كل مره الواحد بيبقى زهقان عايز طريقه فراخ جديده، والولاد بالذات بيبقوا عايزين حاجه جديده. هنزل بزيت زيتون بقى على وش البهارات دي علشان تمسك معايا، او اي زيت نضيف، بس انا بقول زيت زيتون افضل عشان بيبقى صحي اكتر ده لو متوفر. نزلت بيه ونزلت برشه كمان من البهارات دي، تكوني سخيه في البهارات. وبقيه الطبق اللي فيه البهارات حطيت شويه ميه، وبقيت اسقي الخضار اللي من تحت حطيت كوبايه ميه كده، وهدخلها في الفرن على درجه حراره 200 على الرف اللي في النص. هتاخد معايا ساعه كامله، هتطلع معاكي احلى من فراخ الشوايه. طبعا انا لقيت البتاع المدوره، الشبكه المدوره دي ما قفلتش البوتاجاز، فانا قلتها في صينيه مربعه وشبكه مربعه اهي. بعرفكم كل حاجه. ده كده بعد ما دخلت في السوا حوالي نص ساعه، بعد ما عدى نص ساعه. بعد ما اخدت الساعه كامله اهي طلعت بالمنظر ده. بصي الجمال والريحه، فراخ جديده وطعمها جديد وجميله وشكلها حلو قوي. خدي بقى من الجوسي اللي تحت ده او السائل اللي نازل تحت ده اللي هو سوالنا الخضار تحت، وحطي بقى لمعي وش الفراخ بقى. مش ممكن على الجمال والله العظيم يا جماعه، تحفه. والفراخ دايبه، وهتشوفوا على فكره دي فرخه بلدي مش فرخه بيضه. انت عارفين الفرخه البيضه هتاخد حوالي في الفرن ساعه الا ربع، ولو كبيره يعني حجمها كبير هتاخد حوالي ساعه او ساعه وعشر دقايق. دي فرخه بلدي ما كانتش كبيره قوي، اخدت معايا ساعه وربع بالظبط في الفرن. يعني البلدي بياخد سوا اكتر. بصوا المنظر، بصوا بعد ما اتلمعت حاجه كده تستاهل بقكم. انسي بقى القديم وخدي بقى الجديد، وغيري وجددي في مطبخك. والاهم من ده كله انها ما بتاخدش وقفه ولا بتاخد مجهود في الحر اللي احنا فيه ده. خلاص كل سنه وانتم طيبين، الدراسه داخله، خدي الافكار دي واعمليها في وقت يوم الدراسه كده والزنقات والدروس والجري، هتلاقيها سهله وبسيطه معاكي جدا. ابتدي بقى اطلع بقى اشيل الفراخ كده. والخضار ده طبعا هنحطه على رز ابيض. انا عامله رز ابيض بالمستكه كده. لو عايزه تعملي على رز بسمتي ابيض او اي نوع، او رز بشعريه براحتك خالص. لو رز بشعريه هيبقى رائع صراحه. وعملت بقى حطيت بقى الخضار الجميل اللي طعمه في الفرن واخد طعم شوي كده، ورصيت على وشه الفراخ. وادي معاكوا احلى طبق. جنبيه بقى طبق بطاطس شيبسي او اي مقبلات جنبها، سلطه خضراء ولا حاجه، وبألف هنا وشفا. بس هو حقيقي مش محتاج، ممكن مخلل جنبه وخلاص، لان ما شاء الله وجبه غذائيه متكامله، خضار وبروتين ونشويات اللي هي الرز، وحاجه كده على السفره فاخر من الاخر. يلا بقى جربوها، وما تنسوش تكتبوا لي رأيكم في الكومنتات، واللي عارفها
او بيعملها يكتب لي ويقول لي ان هو فعلا بيعمل الطريقه دي قبل كده، ويكتب للجمهور رايه فيها ايه عشان الناس تطمن. واللي ما عرفهاش يقول لي ايه رايكم فيها، ناويين تجربوها ولا لا؟ شايفين الفراخ عامله ازاي وحمرها مستويه وزبده ومش مستحمله. يلا بقى اترككم في رعايه الله، واقول لكم شير في الجروبات عشان الناس تستفاد بالوصفه ويبقى في ميزان حسناتكم وحسناتي. وما ننساش ندعي لاهلنا في غزه، ربنا ينصرهم ويحفظهم ولا يرينا فيهم سوء، هم واهل السودان وسوريا وجميع البلدان، وربنا يحفظ مصر وسائر البلدان. واترككم في رعايه الله، واقول لكم السلام عليكم ورحمه الله وبركاته، اغلى واحب اخوات ليا. شايفين؟ والعضمايه سابت الفرخايه دايبه دوب، والسلام ختام.